أنا ما بدي غسالة، أنا بدي رفيقة عمر تفهمني وما ترفع صوت علي وتغسل من أول مرة بدون ما ترجع لي القطعة مزغرة. تفضلي يا أنسة، شو الدنيا على سعادة؟ هي بتغسل ولا من أول غسلة بتهرب؟ هاي الغسالة لا ما بتهرب. طب بتعرف إذا حطيت الأبيض مع الملون؟ لا هي أكيد الغسالة هي بتصحلك وبتغسل وبتغير الوجبة. لأنه بصراحة ولا أقلك خلص حسيت هي رح تكون رفيقة عمري، بس لا تنسوا توصلوا لي إياها اليوم. يعطيك العافية. طيب سلام فيكي، شرفتيني معرض نمبر 1.